يقول الله تبارك وتعالى في قصة ذو القرنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. يعني حينما ذهب ذو القرنين وهو كان عبد صالح إلى مغرب الشمس، طبعا هو ذهب إلى مشرق الشمس وإلى مغرب الشمس، ذهب إلى مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة، يعني شاف قرص الشمس، وجد قرص الشمس تغرب في داخل البحر، يعني كما يتراءى للإنسان تغرب في داخل البحر، وقبل البحر، قبل البحر الساحل في عين حمئة، يعني قبل البحر كان يوجد طين، يعني بحر قبلها الساحل كان طين. فهسه النرويج هيك، يعني النرويج تغرب قرص الشمس في البحر كما يتراءى الإنسان، وقبلها طين. فهذا إعجاز علمي للقرآن العظيم.